النهارده 10/11/2017 يوم الجمعة. الحصاد بتاع السمك بقى النهارده. حصاد السمك اهو. الله. في سمك في الحاجة. ايوه انت بتحط الحاجه مقاسين وطلعين المقاس ده. ادي كده ده المقاس الصغير اهو. احنا استعجلنا على السمك شويه، لكن عشان بس ايه؟ عشان أول دورة. اول احنا دورة قلنا نطلع بيه ايه؟ احنا استعجلنا على السمك يعني. استعجلنا عليه. احنا أول دورة بس. وده المقاس الكبير اهو. بصراحه السمك كان ممكن يبقى شهرين كمان. كل ده انتاجه طالع من حوالي 3/4 متر مربع، متر في 70 سم، زراعه مكثفه. السلام عليكم ورحمه الله.